سلام الله عليكم. هذا شفار مربي الضفار، كيدي الامانة وكيقول ماشي انا. مريح كيتسنى صحابو في الطوموبيل حيت مشاو يأديو واحد السرقه، وهذا راه واحد من صحابو سميتو اللوين، ومعاه جوج اخرين القويديمه والمنط، داخلين على واحد المتحف وداخلين ليه من البناية اللي en face معاه. خوتنا كانوا مجهزين باحدث التقنيات، قاريين الهندسة التكنولوجية والتخصص لصوص، باغيين يضربوا ليه الخزنة ديالو. وصلوا للخزنه اللوين والموسطاج، ولكن الملط بقى في السطح. كيحلوا في الخزنة وصاحبهم اللي كيتسناهم في الطوموبيل وقفوا البوليس وراه. والموسطاج واحد اللحظة كيقول لوين هانا غنطلع نتسناك الفوق، واللوين جالس كيحل في الخزنة، طبق الهندسة ودخل العدسة كاميرا صغيرة كيشوف بها من النظاظر. والقويديمه وصل للسطح وقال ليه الملط فين الامانة، كيصحابهم ضربوها، قال لها ودي راه مازال ما كاين والو. ما تاقش فيه وهما يتزايدوا في الهضرة، وهو يجبد الفردي وتيرا فيه، تلاح من الفوق طاح على البوليس.